بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتحدث عن السعال أو الزكمة. الزكام اللي هو معروف تقريبا، هو من مسببات سبحان الله الأتربة، أو سبحان الله ممكن وجود بكتيريا أو فيروس، خاصة في ويستقر في الشعب الهوائية، خاصة في أثناء البرد وفي أثناء البرد. طبعا هذا بالنسبة للسعال. في بعض الناس سبحان الله يستمر على شرب الليمون سبحان الله مع الزنجبيل، مع الليمون أو مع الزنجبيل كذلك، أو كذلك الثوم مع الفلفل الأسود والزبادي مع الخيار. هذه من الحاجات اللي سبحان الله تشفي المريض سبحان الله بأقل من 3 أيام تقريبا. هذا بالنسبة للحالات اللي متعودة على النباتية، يكون نباتي. وكثير من الناس الذين لا يذهبون إلى المستشفيات كثيرا. نأتي إلى الأعشاب التي تعالج السعال إن شاء الله مشيئة الواحد الأحد. عندنا حشيشة الرئة، هذه ممتازة لعلاج السعال. اللوبيا كذلك تعالج السعال. البوقية هذه تحاول تزيل البلغم وتخفف السعال. إشي نسية تعتبر من تعالج البكتيريا الفيروسية اللي هي مسببة للسعال. وحشيشة السعال هذه كمان تخفف الاحتقان في الرئة وكذلك بحة الصوت والخشونة. هذه إن شاء الله نتعالج. هذه بالنسبة للأعشاب التي ذكرناها ال5 تقريبا، ممتازة كذلك. نأتي إلى جذور الخطمي كمان تخفف السعال. أذان الدب سبحان الله يعطى للأطفال في أول ظهور للسعال، هذا ممتاز للأطفال أذان الدب. لحاء الكرز البري من أفضل الأعشاب المخرجة للبلغم. من الأعشاب كذلك الندية تخفف السعال كذلك. لحاء الغبيرة يخفف التهاب الحلق. ونأتي إلى النعناع البستاني من المضادة للسعال كذلك. الريشي اللي هو اللينغزي اللي هو جانوديراما يوقف السعال إذا كان في وقت البرد الشديد سبحان الله. هذه بالنسبة للعلاجات التي تخفف من السعال في أثناء ظهوره. طبعا الاحتياطات كثيرة. اللوبيليا لا تعطى للأطفال تحت سن 8. طبعا البوقية لا تستخدم إن كنت مصابا بضغط الدم المرتفع. بالنسبة لإشي نسية، إن كنت مصابا بأي مرض مناع من أمراض المناعة الذاتية مثل الذئبة الحمراء والمفاصل الروماتيزمي لا تستخدم. كذلك من الناس الذي مصابين بأي عدوى مزمنة مثل فيروس الإيدز والسل، هذا لا تعطى لهم الأشينسيا ذي النبات. من حشيشة السعال لا تتعدى الجرعة الموصى بها، خاصة إذا لا يعطى الأطفال تحت سن 12. كذلك الجرعة الموصى بها يعني تقريبا حاجة بسيطة بالنسبة للكبار. نعم، لأنه إذا أخذت بزيادة غير الجرعة الموصى بها، ترى من خبير في طب الأعشاب الصيني تزيد من تفاقم أو انسداد الشعب الهوائية بالنسبة لذي العشبة حشيشة السعال، وكثير من الناس يسألون عنها. طيب النعناع البستاني سبحان الله لا تستخدم إذا كنت مصاب بأي اضطراب في المرارة. نبات الندية لا تعطى للأطفال تحت السن 12. الكرز البري لا تعطى في أثناء الحمل، ولا يعطى الأطفال تحت سن 4. هذا بالنسبة لعلاج السعال. وصلى اللهم وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.